Premièrement سلامة راسك خويا فتحي، مرحبا بك. الله يسلمك خويا، الله يعيشك. مرحبا بك في حصتنا ضربه اليوم. بال témoignage ديالك ان شاء الله راح نسيو نعرفوا ce qui s'est réellement passé هذيك الليله، باش نحو هذوك الدعايات والهضرات الزايدة اللي دارت surtout في انترنت. يا خويا ان شاء الله. فتحي، انت qui es musicien، الله يبارك، qui es musicien et très très bon ami، même un frère pour المرحوم الشاب عقيل. Oui, exactement خويا. يعني Tu peux dire son frère كاع، tu peux dire son frère خويا، parce que كيما يقولوا تواسنا بزاف وفهم. ربي يرحمه ويوسع عليه. نذكروا باللي فتحي انت كنت حاضر يعني في ال malheureux accident هذاك. Oui خويا. فتحي، واش صرا هذيك الليله؟ يعني مين كنتوا رايحين؟ وين كنتوا رايحين هذيك الليلة؟ شوف الاخ عزيز، شوف، bon، احنا درنا Alger Casa destination باش نروحوا ل Tanger، طنجة، مدينة طنجة. نعم، خديمة، كانت عندنا خدمة في طنجة هذيك la nuit. لحقنا l'aéroport de Casa vers 5h30 و démarrينا، قلعنا من نقولوا من l'aéroport 6h30 حتى ل 19 moins quart. جالينا الشوفور يا خويا فرحان بزاف بينا، ويعني كان بزاف فرحان، شايف شغل ما استناش بلي يجي يلاقينا، وكان بزاف فرحان يعني. شكون كان حاضر في السيارة يعني هذيك الضربه؟ شكون كان حاضر؟ السيارة كان الشوفور، وانا كنت تما قدام الشوفور راكب l'avant، و l'arrière كان المرحوم والزوجة تاعو، هذا ما كان، on était quatre. D'accord، ايه. ايوا خويا، لحقنا، ركبنا في الطوموبيل، طلعنا، تكلنا على ربي، مشينا لحقنا لواحد المدينة يسموها، يا ربي يا ربي، القنيطرة، مدينة القنيطرة. دخلنا لتماك واحد المحطة تاع استراحة يا خويا، زعما تعشينا، كنا حابين نتقهوى ولا نتعشى ولا تعشينا واحد 25 minutes، نص ساعة، ريحنا bien. À quelle heure هادي؟ على قداش؟ هادي خويا العزيز avant l'accident بواحد 25 minutes هكاك. D'accord. المهم يا خويا، جينا الحمد لله، ضحكنا، رحنا فرحانين وقصارين وكذا، même ال chauffeur يا خويا كان فرحان بالبزاف، فاهم، هما المغاربة يا خويا يرحبوا بزاف بالضيف، فاهم يا خويا. Vingt كي تعشينا كاع قلعنا، démarrينا يا خويا، تكلنا على ربي. Avant l'accident واحد 5 minutes هكاك شفت الشوفير عيا، عيان، parce que دار بزاف trajet هو تاني وعيا كان منا، كان عيان. قلت له خويا روح منا côté تاعي، قلت له خليني انا نسوق. خليني، voilà، قلت له انا وين نروح يا خويا ندي معايا ال permis تاعي، on sait jamais، هذه دنيا. هذه هي، هذه هي. Voilà، قلت له ال permis تاعي عندي كلش réglo يا خويا، اروح، انا مانيش عيان، انا نسوق. قال لي لا لا خويا، قال لي بارك الله، قال لي معليش، قال لي والله قال لي ça va، قال لي انا مليح. قلت خلاص. انايا انا درت parce que كنت ما كنتش نشوف قباله، كنت نشوف نقصر معاه عاقل الله يرحمه المرحوم خويا، نقصر معاه، كنا نحكيو. بعد هو كي كان من اللور ما كانش يشوف avant، مش يشوف chauffeur، mais كي عاود درت انايا باش نشوف، parce que كنت نسويفي في ال chauffeur، est-ce que عيان، est-ce que دا، est-ce que دا، est-ce que يدير des fautes ولا. اخويا غير درت شفت la voiture رايحة côté gauche la piste، parce que كاين كنا نمشيو في autoroute، deux positions deux و deux positions جيب. ما كاش بيناتهم une séparation entre؟ Non، si، كاين séparation تاع piste واحد الريتم يتوب، واحد séparation تاع واحد 8 متر هكاك. Oui. انا شفت روحي رايح لل piste هذيك، والشوفير شفته normal. قلت له خويا شوف مليح، راك تشوف رانا رايحين. هو كان راقد غمض عينيه، انا فاهم، انا غير قلت له غير هذا الكلام، غير حل عينيه، دار coup de volant كاع واش كاين à droite. كي دار coup de volant هذيك الاخ، طوموبيل تقلبت وحده، ما نقول لك 10 خطرات، ما نقول لك 12 خطره، ما فاهم. يا خويا دارت وطاحت بينا في واحد كيما يقولوا واحد الواد لتحت، واحد ال fossé كبير هكا لتحت. مع sur le choc هذاك انا حسيت بلي ما بيا والو. دخلت الطوموبيل، حليت الباب، خرجت، بديت نعيط، عيط عاقل، نعيط la femme تاعو السيد. انا قلت بالك تما غير انا اللي سلكت. لا، الشوفير هذاك يا خويا صبتو ينحي في السبته، la panique، ما قدرش، وصبت مرت المرحوم l'arrière تعيط مسكينه، وهو ما صبتوش في الطوموبيل. يا خويا انا كيما يقولوا. كي شفتهم هما هبطت نجري من الطوموبيل نحوس على المرحوم، ما كانش داخل la voiture، il a été éjecté مسكين من ال pare-brise arrière. كي هبطت لقيته بعيد على الطوموبيل واحد 3 متر هكاك مسكين وطايح في حاله كيما يقولوا حالة كبيرة بزاف يا خويا. بقات فيا هذيك النظرة وهذيك الحالة بقات فيا يا خويا، قسما بالله غير بقات بين عينيا. انا كيف بديت نشاهد له مسكين، بديت نشاهد له نشاهد له نشاهد له، نعيط ونشاهد له. الشوفير كي سمع الشهادة هرب. هرب. هرب هرب يا خويا، شوف هرب يحسن عونه parce que مسؤولية، راك فاهمني. وكي سمع الشهادة على باله باللي كاين حاجة grave ولا كاين موت، راك فاهم. كان هو نعم. كان المرحوم كان حي في هذيك في كان حي، كان حي وريح حي مور l'accident واحد 2 heures هو عايش، واحد 2 سوايع هو حي. الشوفير انا كي شفتو طالع ليل فوق l'autoroute، parce que l'autoroute في الطلعة شغل حنا تحت، انا قلت بالك راح يحبس لنا كرارات ولا شايف حي demander les secours ولا عرفتو، ما عليناش. من بعد ما ظهر علي حتى خبر، بقيت وحدي في هذيك la scène. بعد رحت نجري الطوموبيل، خرجت مرت المرحوم حطيتها côté اللي من هيك بعيد عليه شوية باش ما تشوفوش، même هي elle était تما des graves blessures. نعم. هي كانت sous le choc ثاني. ايه كانت sur le choc، وكانت كانت تما كان عندها des blessures graves ثاني مسكينه، وكانت تحيط مسكينه وتحوس على المرحوم تاني وطايحه في الارض. يعني انا في ذاك ال moment خويا واش تحبني نقول لك، قسما بالله غير j'ai passé un moment غير بزاف dur خويا، بزاف بزاف. شوف نمشي ليها ن vérifier ها الى ça va، نزيد نولي ليها نشوفو ونشاهد له، ونزيد نولي ليها نروح ونجي. ومن بعد ما صرت ما ندير، ما لقيت لا تليفونات، ما صرت، شوف ما صرت حتى حاجة تسمى يعني باش ن demander les secours ولا les secours ولا l'ambulance ولا la gendarmerie ولا كش حاجة ولا. المهم ومن بعد يا خويا بديت نقلب على التليفونات ما صبتش، حتى بديت نعيط هكا، بديت نعيط وحدي، طلعت l'autoroute نعيط، نحبس في الطوموبيلات ما حبوش يحبسوا parce que automatiquement ما يحبسوش، يشوفوا واحد يحبس في الطوموبيل هكا déjà كيما ديك وما كاش طوموبيل accidentée sur la route ولا، فاهمني. bien sûr. ومن بعد بديت نعيط ونهبط نجري نشوف المرحوم اللي نشوفها، جا واحد الناس كانوا بعاد عليا جاو يجروا، كانوا قاعدين شغل ferme هكا ولا زوج ديار فيها وقيله ولا، كانت الظلمة الحالة مظلامه بزاف. جاو لحقوا عندي، شافوا la scène، شافوا كل شيء خويا. قلت لهم عطوا لي تليفون برك غير نعيط. كي عطاو لي تليفون وما يعرفوش هما ال numéro تاع l'ambulance ولا تاع la gendarmerie ولا ما يعرفوش الناس تاع برا هذوك. انا ما صبت كي ندير يا خويا، ما صبت. عطاو لي تليفون بصح ما صبتش لي من نعيط، ما عندي حتى numéro، perdينا كاع تليفونات ما صبتهمش. فكرت باللي ال numéro تاع ال frangin، وعندي واحد انا ami à moi خدام في المغرب ثاني في السعيديه عنده ال numéro تاع ال manager تاعنا. heureusement j'ai pensé à ça، الحمد لله ربي دار ال courage وعطاني الصبر ديك اللحظة يا خويا. الحمد لله يا ربي. عيطت ال frangin tout de suite، قلت له ترب ابعث لي ال numéro هذا الفلان باش يمدوا لل manager. هيا 5 minutes لا عيط لي ال manager، الحمد لله. قلت له يا خويا واش كاين واش كاين واش كاين، il faut تلحق لي انسان يموت. وزادوا هذوك الجماعة الفوق عيطوا la gendarme، حبسوا un semi-remorque كيما يعيط la gendarmerie و l'ambulance. جات la gendarmerie vite fait، l'ambulance واحدة 50 minutes après l'accident باش جات، parce que الله غالب ما كانش تليفون، ما كانش فاهم، ما كانش contact، واحد ما على بالو. سبحان الله. يا خويا وستنينا l'ambulance و جات l'ambulance نقلوا المرحوم، كان grave مسكين وكان في حاله، والحمد لله نحمد ربي اللي شهدت له ديك ال moment، وربي فاهم دار لي courage الحمد لله. ونقلوا له sa femme ثاني معاه مسكينه في ال même véhicule. رحتوا كيف كيف للسبيطار؟ non، انا ما كانش عندي moyen باش نروح، بعثتهم هما ثم سبقوا بهم، وانا كنت نستنى برك ثاني مع من نروح الحق عليهم ال manager، ثم لحقوا au même temps. لا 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 لا، السبيطار انا بقيت تما مع la gendarmerie ومنا، وانا ما كانش عندي خبر باللي تما المرحومات. كنا مع la gendarmerie ونقلوا الطوموبيل وداوني معاهم يعني لل poste تاع la gendarmerie تاعهم، ونقصوا عليا وخفوا عليا وكانوا معايا فاهم، ثم داروا الواجب تاعهم كيما يلزم الحال يا خويا، كثر خيرهم. ومن بعد يا خويا j'ai reçu coup de fil عند ال manager، قال لي يا خويا، قال لي البركة في راسكم اخويا. تما خويا شفت le choc و يقول لك يا خويا، اخويا يقول لك بلي صاحبك توفى ربي يرحمه، وكان معاك تما يضحك وكان. كان فرحان بزاف وكذا. يا خويا c'est difficile، c'est dur، والله c'est dur، c'est très dur كاع. المرأة تاعو، parce que كاين بزاف دعايات راهم يهضروا على المرأة تاعو، قالوا بلي توفات اللي كانت معاه في الدقيقة هذيك تاع l'accident. Est-ce que واحد يقدر ي confirmer لنا يعني الحالة تاعها دوكا؟ est-ce que راهي سلكت يعني؟ est-ce que كل واحد كيفاش يهضر يعني؟ شوف خويا العزيز، كما يقولوا ما تسمع من حتى واحد، والناس دير les rumeurs، دير دعايات بزاف. الناس فاهم، au lieu باش يدعوا لهم بالرحمة وبالشفاء العاجل للمراة تاعو، يهضروا هضره كيما هذه. وانا نقول للناس كاع، نقول لهم كاع باللي المراة تاعو صح elle était en état grave تما sur le choc، mais كيما يقولوا احنا ديناها la clinique وين توفى المرحوم، c'est un hôpital ما فيش بزاف تما، ماشي حاجة كبيره، تفهم؟ ما ماشي clinique، كيما يقولوا dispensaire. Voilà، حاجة ضعيفه، ما تفهم، parce que ما بعيدة la ville، وفهم. رحنا تما وتوفى المرحوم تما بالخف، نقلنا الزوجة تاعو، نقلناها vite fait. ما انا رحت direct من la gendarmerie، كي سمعت بالخبر رحت direct، نقل جماعة ثاني، ديناها في la clinique privée heureusement، والحمد لله. يعني ال manager كتر خيره خويا بالبزاف، شوف يعني كتر خيره ال manager و le patron تاع وين كنا رايحين خدامين، خويا ريان ثاني كتر خيره ثاني بالبزاف. داو كاع les prises en charge وتحملوا المسؤولية وكل شيء وداروا اللي عليهم وبالبزاف. دخلناها clinique privée، فاهمني؟ حتى هذه وبقينا في la clinique حتى الساعة تاع الصباح، 9 du matin في la clinique. ريحنا، استنينا les nouvelles، parce que بقيت محير مع خويا من هيك مرحوم الله يرحمه، والمدام في état grave هي وال bébé. بصح الحمد لله، وغدوه من ذاك العشيه، كما يقولوا هذاك le même jour، حنا ما رقدنا ما والو خويا، رحنا ثاني l'hôpital، شفناها وقصرنا معاها والحمد لله وصبرناها و elle était bien. و avant-hier ثاني elle était bien، والبارح ثاني قبل ما نجو حنايا ثاني شفناها، كانت الحمد لله يا خويا صحة مليحة، وكانت تسقسي عن مرحوم، فهمني؟ هي اسمح لي، قالوا لي بلي طولوا باش قالوا لها بلي توفى المرحوم. مازال ما على بالهاش دوكا، مازال ما على بالهاش. الان هذا مسكينه. الى يومنا هذا مازال ما على بالهاش مسكينه، تفهمني؟ كان مع ال bébé تاعها وكذا، الحالة تاعها ثاني bon راهي مليحة الحمد لله، بصح خفنا يزيد الحال ولا. الزوجة تاعو راهي مليحه، نطلبوا لها الشفاء العاجل، نطلبوا لها الصبر، والصبر لما ليه والصبر لينا ان شاء الله كاع، وكاع اللي يحبوه، وربي يرحمه ويوسع عليه يا خويا. وحنا كاع رايحين لديك الطريق، انا لله وانا اليه راجعون يا خويا. Voilà يا خويا، معليش، انا نقول لهم كاع tout le monde، الناس كاع اللي تسمع في هذه ال conversation هذه يا خويا، نقول لهم كاع باللي هذيك la voiture ماشي هي حنا. L'accident اللي كانت voiture Renault Symbol couleur miel. هذا الله يرحمه ويوسع عليه خونا، وندعو له بالرحمة والسلوان والمغفره، ان شاء الله راهو من اهل الجنه، لانه قلبه مليح وانسان ولد فاميليا وعاقل ومربي ومؤدب وصافي صافي. بالك presque 15 ملي نعرفو، jamais يا خويا لا سمعت منه كلمة ولا شفت منه حاجة ولا، الحمد لله يا ربي، والله يرحمه ويوسع عليه، وانا لله وانا اليه راجعون.